أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيطان الرجيم. شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يومئذ يتذكر يومئذ يتذكر पढ़िए يومئذ يتذكر يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. يقول يا يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه ولا يوثق وثاقه أحد. يوثق وثاقه يوثق وثاقه يوثق وثاقه. شابش. ولا يوثق وثاقه أحد. ولا
يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة يا أيها يا أيتها النفس المطمئنة. يا أيتها النفس يا أيتها النفس المطمئنة. يا يا أيتها يا أيتها يا أيتها يا أيتها يا أيتها شابش يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس يا يا أيها النفس يا يا أيتها يا يا أيتها النفس شابش يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها يا أيتها النفس مطمئنة. نفس المطمئنة نفس المطمئنة. مطمئنة مطمئنة. يا أيتها النفس يا أيتها النفس النفس يا أيها يا أيتها النفس شبش يا أيتها النفس يا أيتها النفس شبش مطمئنة المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة. مطمئنة مطمئنة. ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي إلى را ربك متى
ارجعي ارجعي إلى ربك راضية مرضية راضية غاد موٹا راضية مرضية راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي موٹا إلى کٹے ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وادخلي جنتي शाबाश अब दोबारा पढ़े शुरू से أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وجيء يومئذ بجهنم فجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يومئذ يتذكر बेटे यहाँ गुन्ना पूरी तरह से दाल या दो जेर वी दाल के बाद या पढ़ो दरमियान में नून नहीं लाओ यौम इजी जी يومئذ يتذكر الإنسان وإنى له الذكرى وأنى له الذكرى وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة مطمئنة مطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية
ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. راضية راضية مرضية. راضية مرضية. فادخلي في عبادي. فادخلي في عبادي. وادخلي جنتي. وادخلي جنتي.